يحكي عراقي وهاي. انا خليت المدام الاخيره. إيه. لان هاي الشخصية تختلف. تعالي تقربوا يمي. ست دنيا، اولا مبروك عليكم الفوز الاول. شفتي، مبروك للعراق. صراحة حدثينا عن الشعور اللي جاي تعيشينه بين اهلك وناسك، لكن في بلاد المهجر وليس في العراق. والله احنا نفتقد لهاي الاجواء هنا، فاجينا مسافة 9 ساعات من المانيا لفرنسا حتى نحس انه احنا ببلدنا ونشجع الفريق الاولمبي ونشجع العراق اكيد، ونطمح ان شاء الله الفوز بكل المباريات. بالمباراة، مباراة يوم غد راح تحضرين؟ ان شاء الله اكيد. ان شاء الله. محضرين العدة؟ كل الامور طيبة؟ اكيد. الاكل جايبينه؟ طبعا العزومات كلش هوايه، متابعينا هنا هم بيهم الخير والبركه، اليوم دولمه وكبه الموصل وما خلوا شيء ما قدموا لنا اياه. انت محتواك طبخ. طبخ ويومياتنا. يوميات. ايه. عندك فكرة انه تغيرين من محتواك يجي يوم من الايام؟ نطور من المحتوى بس ما نغير، لان احنا يعني متابعينا كلهم عوائل ومتعودين على المحتوى. زين، هسه انا دائما.